صباح الخير حبيباتي، كصبحتوا؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم كلها طيبة يا ربي. عرفتوا الميساجات اللي قريتها هاد الصباح؟ ما يمكنش، نتوما راه شي حاجة بزاف. كتعرفوا شنو هي بزاف؟ نتوما شي حاجة بزاف بزاف، كنحماق عليكم انا. بزاف فيكم قالوا لي خوله ورينا المول تاع المحجبات، اما كيبان لكم بحال عنقي باين، ما باينش عنقي، راه غير دايرة واحد الزيف بيج لتحت هكا طالع حتى لهنا كيبان بحال عنقي، ما تخافوش. قلت لكم وصلت للمول. بزاف قالوا لي خوله فيما كنطلع كل شهر كيقول لي عافاك خوله ورينا المول ديال المحجبات اللي كاين في تركيا اللي كنمشي تقدي منه. كنت كناخذ منه حتى فاش كدير النقاب. اصلا دابا حوايجي كلهم ما تبدلوش، الحوايج اللي كنت كنلبس في النقاب هما اللي كنلبس دابا، غير النقاب اللي ما كاينش. انا غنوريكم زوريش فين جا. ايوا قالوا لي تورينا غنوريكم. ايوا الحد راه ما كاين حد في العالم كامل، ماشي غير في المغرب، ماشي غير في المغرب، في العالم كله، العالم بأسره. لا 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 interdit interdit. تلفت ال parking هو هذا، شفتو؟ بلاتي بلاتي نوريكم. غتسمح لي ولكن راني غنقلب الطوموبيل. دوز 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 تا بارك نص عام تما كاينه. ايوا سمحوا لي ولكن راه خوله غدير لكم السوقان ديال كازا. للاسف سامحوني ان البنات اخبار وصافي. خليك واقف تما، مالك وكلاكسوني حتى لغدا الصباح، كلاكسوني حتى لغدا الصباح. غندوز هي غندوز باش نوري للدريات المول فين جا. هذا خاص كله محجبات. صراحة كاين بزاف المولات عندهم فيهم ديال المحجبات، ولكن هبط ال parking، هبطنا ال parking، غندخلو ال parking. انا اللي كان عندي شي صاحبتي ما عندها ما يدار، خوله جيبي لي سيف، خوله جيبي لي عباية، خوله جيبي لي، وهما كيمشيو ما كيجيبوا لي حتى شي حاجة. خوله جيبي لي، خوله عطيني، كنقول لهم كيقول لي وانت يا خيرك صعاب، انت راكي ماشي بحالنا، انت راكي تيتي، كيبقاو يجيروني بهاد الهضرة. ايوا واش غنديرو؟ هادشي عطا الله، زهري ومكتوبي مع الناس. راه هي بلاصة زوينة، واحد البليصه، شوف اش غندير لها. ايوا حيد هذيك هذيك هذيك، او اجتدف خوله، برافو. جبتها ولا ما جبتهاش؟ كي جيتكم فك الصداع بحال مولاتك. ما قلتوش ليا مبروك الطوموبيل، ما قلتو ليا والو، ما قلتوش ليا مبروك، ما قلتوش ليا مبروك الطوموبيل. مالكم مسمومين، مالكم مسمومين. يلا حيدو تنطلع ونصور لكم، نصور لكم سميتو، نصور لكم المول. يلا مش كامل. شوفوا هادو شحال زوينين هادو للدار. طبعا انا ما لبستش هادشي في الزنقة، شوفوا كي داير فنه هادي للدار، غزال. فاش كنمشي للميريكان واحد البرد كاين، وفي تركيا ما يمكنش بحال هذا. ناخذ هادي، غناخذ هادي اللي فيها الكحل، عرفتها غتكون زوينة تلبس في الدار. اوف فنه هادي، واخا غتجيكم هادي وكتبان بويسله ماشي شي حاجة، ولكن مزيانه la salle، عريضة بزاف، عريضة عريضة بحال العباية. شتوبه كي داير، شوفوا هادي حتى هي، هادي حتى هي عجباتني. مع نطلع الميريكان ندي معايا هادشي سخون، ناخذ شحال من حاجة سخونة على حساب الميريكان. دابا حاليا في بوسطن كاين واحد البرد راه ما يمكنش. دابا البنات الحاجة اللي غايبة هي اللي كنوريكم، ما كنبغيش نوريكم اي حاجة. شوفوا هاد الكمام، شوفوا كي زوينين هادو، ناخذ هادو كميمات فنين هادو. شوفوا هادو عاوتاني غزالين عجبوني. كاين ال simple ديالو هادو كمان زوينين، عجبوني يعني. اوه حلو. شوف هادو تما وحدين زوينين، هادو ديال sport ناخدهم باش نبقى نتريني بيهم، ندير ال boxe. البنات قررت ندخل ندير ال boxe، عندي السمطه ديال الكاراتيه في راسكم. 5 tane. والله حتى عندي، اقسم بالله ما يقتونيش كاع، لا تيقوني ما تيقوش. شوفوا قداش، شوفوا لي هادشي. واخا انا عندي هادو بزاف ولكن عجباتني. عطاني ضربني عندك الجين حتى هي عريضة. عندي سوان. نشوفو. بقاو تابعيني انا، بقاو يقولوا لي خوله تصاور، بركة متصاور. شوفوا لي هادي وحبيت غناخذ size اكبر. البنات انا راني كنتقدى، بغيت نوريكم هاد الفولار. ان شاء الله ندير الفولارات اللي غندخل لكم المغرب. T T non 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 T سو. Okay. شوفوا لي البنات، شوفوا لي هادشي باش كيعجبني انايا. تركش هادشي باش كيعجبوني الفولارات ديالو واعرين طوال. البنات شكون اللي بحالي كتدخل شي محل كيكون خاوي غير كتدخل ليه كيعمر فيها؟ شكون اللي بحالي؟ قولوا لي شكون. 1600. شو تحت عيني كيولا خاصني نعمرو خويط المون. غنهبط المغرب عقلوا عليا، غنزراق هنا مزيان وغندير خويط المون. ايوا كندخل شي محل سبحان الله كيكون خاوي كيصفر، غير كندخل ليه انا كيعمر اي بلاصة مشيت. عرفتش علاش؟ واش نتوما كطرا لكم؟ شكون اللي بحالي كطرا لها هاد القضية هادي؟ اللي بحالي تقولها لي الله يعطيها الستر، قولي انا بحالك. حيت بعض المرات كنقول لا ما يمكنش، ولكن كنلقى انه بصح كندخل ليه كيعمر. Hoş geldiniz. عجبني هذا، ناخذ هذا كالعادة. طويل انا كندخل بصباعي، انا فين ما دخلت كندخل بصباعي. شوفوا لي الفولارات هادو كلهم البنات فيهم قياس كبير، يعني هذا كلهم فيهم قياس كبير البنات، يعني تقريبا كبار. بغيت ناخذ منهم كلهم. شوفوا لي هذا زوين، هذا شوفوا هذا عجبني، ندير ليه فولار كبير، هو اصلا كبير شو كيمغطيه، ونزيد ليه فولار اخر اسود، ها هو اسود، هيجي طويل، هيجي فيه 2 متر زيادة. هذا كمان عجبني بس هذا مش هذا فولار، انا بغا شال. وحلوه اللي بدل الزيفو هادو. شوفوا راه كيبانوا لكم فولار ولكن هما راه خمار. شوفوا قداش نوم، عرفتوا راه كبار، فهمتوا؟ فيهم العبار ديال الخمارات اللي كنلبس انا، بحال اللي كنلبس ديما كنت كنلبسهم مع النقاب. كيلت كاين زوين هادو، خرجوا جداد زوينين هاك، ماشي واعر ولكن مزيان. هادي بدل وصافي. كيعجبني ندخل هاد المحل ديما كل شهر وما كناخد منه والو، هادشي كيجيني كله حامض مع الاسف، كيجيني كنبغي ندخل ليه. ما كنحملش في اسطنبول. عندكم اسطنبول عندكم نيويورك بجوج، اسطنبول ونيويورك بجوج. بوسطن تسوقي فيها عادي كتحسي بالهدوء. عندك في الامارات ابو ظبي حتى هي فيها الهدوء. دبي تسوقيش فيها زي الزفت، واسطنبول حتى هي زي الزفت. صراحة المغرب طيته بخير، السوقان فيه حلو زوين. تبقاي غادا واقفة غادا واقفة، عرفتي مع اللي كيبغي يطير وكيبغي يزيد. وكرهت تكون كانت شي لعيبة كديرها، كنطلع من فوق الطوموبيلات نبقى غادا حتى نوصل لاخر الشارع. والله ما كرهتها. ايوا دله دله مع هاد السوق، انا دله. اذان. عرفتو اذان ديما فيما كنطلع كل شهر نطلع لتركيا كنقول لكم نفس المعلومة، وغنبقى ديما نقولها، من بين احسن اصوات في الاذان في تركيا. ما يمكنش. عرفتو كيلحنوا واحد الصوت، واحد الاذان، طريقه باش كيأذن، كتحسي براسك راكي شنو نقول لكم، كتحسي كنقول لكم كتحسي بداك الاذان كيخرج من الاعماق، تحسي بواحد سبحان الله واحد الاذان. غنبقى story كامل كنقول لكم الاذان، ولا ما تعمرش علينا، ما تعمرش علينا. من بين احسن الدول اللي كيعطيو القيمة وكيعطيو الجمالية، ما نقولش قيمة عفوا الله يسمح ليا، كيعطيو جمالية، واحد الجمالية رائعة للاذان. كتحسوا بواحد الراحة غريبة عجيبة فاش كتسمعوا الاذان ديال تركيا. طبعا انت ديال المغرب، انت ديال الامارات، دول الخليج كاملين، قطر، الكويت، كلهم. وفي ماليزيا تا هما نفس الشيء، كيعطيو واحد اللمسة زوينة. ولكن كنرجع كيعجبني الاذان ديال تركيا. الاذان في تركيا كتحس به شي حاجة بزاف. الله واحد المنظر. بلاتي نقصت باش نعمر، والله يكون المنظر كيف داير. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. باش نوصل العظيم. عندكم تركيا وامريكان، ما كنملهمش. تركيا وامريكان بالضبط بجوج ما كنملهمش نهائي، وخا طلع لهم كل شهر ما كنملهمش. فيهم الحياة، كتحسي بالحياة فيهم. بنات توحشت ولدي لقمان الله يرحمه، توحشتو بزاف الله يرحمه يا ربي. بس من هنا ويطيح لي الضيم، تفكرت ولادي كاملين، بس لقمان توحشتو بزاف، كان هو الكبير. الحمد لله توحشت فيهم، توحشت نجبدهم من القبر، بقى نبوس فيهم نبوس فيهم نبوس فيهم نبوس فيهم نبوس فيهم، نعنقهم. هادشي اللي ما كرهتش. ايوا الحمد لله، هذه هي الدنيا. بنات خليكم، انا نطلع للدار نرتاح شوية عاد نخرج. الحمد لله على كل حال، هذه هي الدنيا. راه واخا يكون عندي مال القارون، الا ما طيبتش بيدياتي طبعا فاش يكونوا معايا المساعدات كيهنيوني من كلشي. اوه انا راني واعرة في هادشي، واعرة في الطبخ. واخا يكون عندي مال القارون الا ما طيبتش بيدياتي. طبعا فاش يكونوا معايا المساعدات كيهنيوني من كلشي. اوه انا راني واعرة في هادشي، واعرة في الطبخ.